اليوم غادي تعيشوا معايا يوم في حياة طالب في الحي الجامعي. فقت مع ديك 8 وفقت غا بزز مع واحد البرد صار ما يمكنش. المهم صليت. هي اللعيبة فاش غندير الروز، خصني دابا نطيب الروز ونديرو في هاد اللعيبة هادي. ودابا راه 9، normalement خصني نمشي la salle مع 9 نيشان، ولكن تعطلت شوية. قديت الوجبة، الرز مع الزبيب، الصراحة جا ناضي. المهم مع ساليت مشيت directement لعند واحد صاحبي باش نمشيو انا وياه la salle، la salle اللي كاين في الحي الجامعي. اش غنخدمو دابا اليوم؟ اش غنخدمو اليوم؟ كتاف ولا الدرس؟ رجلي. كتاف ولا الدرس؟ رجلي، زعما رجلي ولا المدني. 1 2 3 4 5. المهم خدمنا مجموعة من السيريات في التمارين ديال الرجلين، وهنا كنكونوا سالينا من l'entraînement ديالنا. حنا دابا يلاه خرجنا من la salle. سي مصطفى، قول لي دابا باش حسيتي فاش ترينيتي وكذا. هنا حس بالنشاط والحلاوه. الدوبامين طلع ياك؟ oui. قول لي حسيت بالعيا؟ اش غنحس بالعيا والجوع. مزيان اسيدي، الله على راحة. من بعد مشيت صليت الظهر في الجامع. تبارك الله على السي عبد الرحيم. وهنا جا الوقت ديال القص عاوتاني. زاهيه وجبات اليوم، خلطت الشوفان مع البنان وكوكيز ومول عيش وعطاني هاد العجب هذا. تحياتي الناس ديال ال chambre. تحياتي الدراري، la salle، هاي اللعيبة. وليد بنت. عبد العزيز. ها هو با عبد العزيز، ها هو. اولا احمد. التعليم العالي فين؟ تحياتي. كيقرا من الفوق هو. عند با المدني، القناة راه الدري ناضي ها. الله يحفظك. ها هو يدير لكم واحد اللعيبة، راه ندوزو لكم المشتقات. كاين على ديالها. ال salle الشوفانو. اه هاي شوف انا والبنان. الله يعطيك الصحة. المهم كما العادة ضحكنا ونشطنا مع الدراري ديال ال chambre، وفي الاخر قريت شوية ديال ال monétaire وال problème مع الاخ حسن. وهنا كنوصلوا للنهاية ديال هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله، وتشاو.